السلام عليكم، مرحبا بكم، عيدكم مبارك سعيد ان شاء الله. يا ربي تكونوا صمتوا بخير وصحة جيدة وعيدتوا بصحة وهنا، وان شاء الله كاع الدراري يكونوا فرحانين وكاع تكونوا بصحتكم ان شاء الله. سمحونا ما حطيناش فيديو هذه مده، من كاع قبل رمضان ما حطينا ولا فيديو. اليوم انا وقيلا رابع عيد، ثالث عيد، ثالث عيد، نسينا كاع الوقت. انا رايحين سيدي بالعباس ان شاء الله، حاكمين الطريق رايحين نغافروا الاهل. ما تنسوناش احبابنا ب les likes وخلونا تعاليق وقولوا لنا كيفاش فوتوا العيد، كيفاش راكم مع الصحة. وطولنا عليكم على بالنا، بصح غير ظروف تاع الصحه، واحد كان مريض. حنا رانا في الخرجه تاع وهران هنايا Cité امل، هنا طلعت على l'aéroport. ان شاء الله نتوكلوا على الله. شوفوا النهار شباب بزاف بزاف، الجبال راهم ما شاء الله كلشي راه خضر. شفنا بزاف هذاك البلاستيك في الارض، مش عارف راهم زارعين الوقت تاع الزرع تاع حاجة ما عرفناش. الجبال طالعين بصح ماشي كيما اللي كنا في طريق بجاية. طريق بجاية خلعوني الجبال بزاف ما شاء الله طالعين، مش كيما حنا هنايا غير شوية. غادي ندخلوا هنايا المحطة تاع، غادي نصلوا الظهر ونكملوا الطريق. حنا ننصحوا بالسياقه يعني تاع بشوية عليكم، واحد باش يوصل لعائلته بخير عليه. شوفوا هنا كاين كيما كل كاع الطرقان، هنايا كاينه وحده تاع l'aller وحده هذيك غير مني تشوف فينا تاع ال retour. راه اذن الظهر. اللي بغى يعمر l'essence ما شاء الله كلشي راه خضر الله يبارك. ايوا هنايا ها هي لهنايا مصلى، كاين تاع رجال كاين تاع نساء، كاع تعرفوا البلاصة هذه. انني نقولها زعما للناس اللي تكون ما تعرفش بلادنا، لما يشوفوا فينا من بلدان مجاوره مرحبا بهم. هما صلوا. صلينا الحمد لله. اللي بغى يتوضا هما تاع اماكن الوضوء، هادو تاع النساء وهادو تاع الرجال. وكان وين تشرو قهوة وين تريحوا وين تاكلوا. انا ما دخلتش، دخلوا غير ولادي، مانيش عارفه لا كاين ماكله، دوك نسقسيهم بعد. بصح ها هي لا هادي وين تريحوا وين واحد يريح من الطريق. وحنا دائما نوصوا بالسياقه الحذره، واحد ما يتقلقش. هم بكم واحد يتقدب بالطريق يقدبها بالتأني وشوية عليه. voilà ها ولا خرجنا، هيا خروج، ريحنا استعفينا، الولاد شراو وجهي يا درا كاين الماكلة الاطباق وكاع. شفنا واحد l'auto شاين des sandwichs وكاع، كاين restaurant، كاين شوا. استهبت كي ركبت ما شاء الله خيرات ربي. والله فخرتني شوية. هيا بابا نشري خروف منا. تبارك الله ما شاء الله على خيرات بلادنا. هاي لهنايا تكتبوا l'autoroute، وهي هذيك l'aire de repos اللي قلت لكم من الجهة الاخرى. المصلى كاين la moquette وكاين الزرابي وكاين السيدات اللي يبغوا اللي يكونش عندهم هذيك تاع الصلاة، طاقم الصلاة كاينين بزاف بزاف. كيما انا لبست واحد وصليت به، بغيت نصلي بال مش عارفه شكون حاجة une robe، راني لابسه une robe مش لابسه جلابه، قلت نزيد نلبس حاجة فضفاضة. هنا la bretelle وين تدخلوا العين البرد وزهانه، كاين اللي يكمل بالعباس على هذا الطريق كيما les taxieurs يبغوا يدخلوا منا باش يفوتوا على l'Orange على الطريق القديمة. بصح حنا رانا مكملين هنا toujours مع l'autoroute. هذه الطريق ثاني تدير تلمسان، تلمسان مغنيه. عين برتينك فيها station. ها هي الدخلة تاع بلعباس، وهنايا كي تكملوا تلمسان، تلمسان مغنيه. عيلة بلعباس. هذا ان شاء الله ال péage اللي غادي كملوها كما اللي فتنا عليه، هذاك اللي يفوت لسيك وتهودوا على l'autoroute باش تقربوا بلعباس، وهذا تاع الدخلة هنايا. عجبتني غير الخضوريه، راهي ما شاء الله راهي مفرشه. صاحبي راه في خطر. شكون هذه؟ طلع علي تدي سيدي الحسن، كاين طلعه منا وكاين طريق مني. وشحال من مشتركين في القناة انا عارفه بلي طلبتوا مني اماكن بزاف، والبعض منهم طلبوا مني واحد ال château هنا في طريق سيدي الحسن، ولا تروحي له من الجهة الاخرى، وهذاك يروحوا له من الجهة الاخرى وما كاش الوقت. مع رانا ماشيين غير زيارة خفيفة ونعاودو نولوا. هذيك اللي نحبسو كاين سكان تماك، ça dépend لا يبغوا التصوير لا ما يبغوش. الحالة شوية مبلعه هنا في بلعباس. وهذا مركز الخيول، كان خويا بكري يجيب الولاد الدراري هنايا مع ولادي، ولاده ولاد خوتي كان يجيبهم هنايا مركز فروسيه. هذه هي الطريق تاع سيدي الحسن، هذه اللي قلت لكم فيها الشاطئ، هذا مركز الفروسية. pépinière هنايا شابه خادمينها غاية. هذه المؤسسة الاستشفائية المتخصصة لمكافحة السرطان، ربي يشافي جميع المرضى، الله يشافيهم بإذن الله تعالى يا رب. هذه الطريق اللي تدي للتلاغ وتدي مش عارف وين تانيك، المهم هذيك هي الطريق. هذه résidence حسناوي كيما تاع وهران تاع بيرجيل boulevard des Lions، بصح بصيغة مصغرة. ما شاء الله، الله يبارك. ومنا كاينه واحد la clinique، بسم الله ما شاء الله، كسموها clinique privée. من بعد كي نسقسي دارنا نكتبها لكم في الفيديو. جبنا فيها ما كانت مريضه في الصيف، فاتت في فترة صعيبة صعيبة، كانت فيها الوالدة تاعي نسيت اسمها، هاي لا غير هنايا، ها هي لا منا راهي تبان، ها هي نسيت اسمها. بعد نسقسي الدار ونكتبها لكم في الفيديو. يعني حسناوي، هي عيت حسناوي. ياك. واه clinique privée تاع حسناوي عند اوتيل ايدن. هذه clinique ماشي نشكرها لكم فقط، يعني l'accueil، الخدمة، الطبة، كلشي ما شاء الله عليهم. سمحوا لي، العيادة الخاصة ماشي في الدورة اللي وريتها لكم، في الدورة اللي مورا شوية، موراها، مور لوتيل ايدن، العيادة الخاصة حسناوي. هنا غادي نخرجوا في سوناكو. وسطاد. هو الاستاد الكبير تاع بلعباس 24 فيفري. هذا كاع هذا ستاد. وهذه سوناكوم. راهي تاع الفلاحة. احدى الشركات اللي تفتخر بها الدولة. نعم. ردوها قيله matériel تاع العتيد. agricole. كما كانت بكري ياك. لا. بكري كانت matériel agricole، كانوا يحطوا les tracteurs هكا، الله اعلم. من طريق سعيدة معسكر وسفيزف. وصلنا للدار الحمد لله، والزوج تاعي مشى شرا ساندويتش الحوت من عند هذا جارنا اللي راه معروف في مواقع التواصل، ودرت عليه فيديو في ال boulevard des Lions. ساندويتش الحوت، الناس اللي كانوا يقولوا ما يعمرش الساندويتش، شوفوا الساندويتش معمر حتى للفوق. ها هو la calamar، البنت جاب لها mélange تاع crevettes calamar، وهو تاني كالامار، والولد ما كلاش، حطيناه برا مع صحابه. ها هو ما شاء الله عليه، ماكله بنه طراوه، والحوت جديد، ماشي يعني بايت ولا صابح. déjà حنا جوارين هنا نعرفوا كيفاش يجيبوا له السلعة وكيحطوا له، ولا الصناديق تاع الحوت كيجيبوا له وكاع.